الحين طالعين، في كل سيارة حاطه فلفل، قرون فلفل، من هني على الليت ومن هني على الليت، قرون فلفل ولومي. اوين؟ عشان الحسد، ما حد يحسدهم. اللومي هذا؟ فلفل، فلفل خضر. وهذا معزون. او عن العين. لا. شو رايك احط على راسك هني؟ لا لا تعطيني. عشان ما حد يحسدك. لا، لا والله. يمكن فيك عيون. لا والله ما هي. اخاف حد حاسدنك. لا والله. خلني احط لك قرون فلفل. اخذت بقرا علي. اختك بتقرا عليك؟ إيه. خلاص، بحط لك مخابيك. حبيبي، والله يوم قلت لك تبيه. هيه ها. انا شغلت قلبي لمتي. خلاص، رقد ابو حمد. والله العظيم شغلت. لك غلا في قلبه، خلاص. خلي تبيه ام ابويا. ونعم والله منهم. ما أدري. انت تري الحليب؟ والله. ما اظني بجيب لك حليب ابويا. والله العين ما شافته. العين مرة ما شافته، يقول لك. قول لن خلاص، ما ابى منك الحليب، قول لن، قول لن. ما اخذت معه. يسمع. ايه، شو هذا؟ قول لن، كلمني يشوفنك، قول عن ابو نص الليل بكلي بنا. اخواتي والحليب على ابوه لو قعدوا 13 من ام وسبع والعمر. يا اخواتي، نترياكن ها. برقد هنا. قول لهم برقد. نعم، والعين مغمضة عين برجة. انقفضا انقفضا، قول له بيرقد، ترى صدق بيرقد، يبى حليب. بيجيب اختي حليب. ها، بتريا الحليب بعد؟ اصبر يا حمار، يا اللي تربيك الحليب. لحظة لحظه. انت لازم بالنظرة الشرعية. انا ايش دراني بالنظرة الشرعية؟ لا لا، ولد امام. لحظة لحظه، انا يوم بالهياني خطبني قال لي ابى اشوفه، وقلت له ان شاء الله، وحتى انا بشوفه بعد. لا، ما النظرة الشرعية. ها، نظره شرعية، شفته وسلم علي وسلمت عليه، وقال لي ايش حالك؟ الحمد لله بخير، ايش حالكم عاد اهلنا عندنا؟ قال لي تبيني؟ قلت له بفكر، انت تباني؟ قال اباك. والله قسم بالله. يا ويلك نسمعك. خليه. يا ويلك نسمعك، هذا يتابعني. خليه يتابع. بياخذ سيارتك بيعقها. والله يا ويل، لا ابو عمدان يمر حقك. هي لا تقول. ملكك. امدحها امدحها. يعني ما خلي مثل قريب هاي. يحافظ الوية. هي، ويغسل سيارتك وينظفها. والله هو نعم. هي، قول له نظف لي سيارتي بي باكر. شو مثل بيت مرة. لا انا ما بدمرها، قول له. لا لا. قول له هات لنا شركة لا. تنظيف. لا لا، هذه لا. زين، امدحها امدحها عيال، امدحها عشان يسمع. يحافظ ابو حمدان لما يحافظ عليك. هي، كله عشان اللكزس. انا نصيبي من يوم تقربت عليها. صراحة حظها. حظه حظه. يا عبد الله، نعم، وربي عليك عيال. حظ من حظه هو ولا حظينا؟ حظه. اسكت انت، صراحة. والله تخلي شغل تودي ها. هي. سيارتي عاد. هي. ترى الا انت بتخسر وهي حرمتك وتخسرك. ليش حرمت؟ شو خصني؟ بتاخذ سيارة. انا اخذك سيارة؟ تكسرون سيارة. انا شو خصني؟ انا عندك لي. والله شرط عبهم. انا شو خصني زين؟ خبرني. انت مدحها وصدقني باكر بتلقاها يا عاد ابو حمدان، يا ابو حمدان، اخواتي يمين مرة بسك. مرة. لكنك روحك شيخ، روحك رشيد. ابوي، هلا هلا سيارتنا باكر عيال، هلا هلا سيارتنا. الله الله السيارة اخوي. نظفوها اللكزس البيضاء وخلوها، شغلوها قبل لا نوصل، لأن لازم لا نروح. يشغلونا. لان لازم باكر من نوصل على طول نوصل السيارة نشغلها لازم. الحين شغل. ها، خلوها يشغلها، يمكن ما تشتغل، يمكن البطارية راحت. يمكن اعطيها واحد عمل الدار. اه بعد هاي المشكلة، هاي المشكلة. لا، خايف واحد. قول له، قول له اسمعني، لا تشغلها انت، خلي الدريول يشغلها. ها؟ خلي الدريول يشغلها. لا يقولنا كلهم. ميونه. الحين شغلها. لا تسكون سيارته لو سمحتوا. غسلوها بس. ايوه، لا تسكون سيارته. نعم. لان ما في باكر بيقول لي صلحيها. نعم والله، انت والله. أنا ما والله يخصني، أنا عندك. والله بتخسرين. انا عندك. قسم بالله تخسرين. انا شو خصني؟ كلهم منك. ليش؟ الله وعيالك. تبين تض تخيلك ثم تخيلك. تخيل.